نولش كنا كتزرم الناس غواد يختو جيغي يدا سوراب يفرت لقيسي موت شهيد يدا كاين غاية الجند الناس يخصها تيدي سنكرا دا السوليف طول غدوني تلا على التسولو اليومي اشكو كلنا كاين لا غدوني ورسوكي سيقنين هو عقدة غاية سيدي قطعتنا ربي اشكو انك الاحباب كراد يحبطنا ربي بهرة هذا غيسني ربي كرادي باخت ربرتني هذا غيسني حفظ ربي هذا غي ربي ويلي حبه ينجي ويلي باغد إنك حب ربي ويلي اختلطعت كل ما اختلطعت ربي حبت ما بهرقسني حب الشباب يدعم يحب ربي ويلي اختلط تواضع ما بهرقسني حبه يولي كان الغني تيليقس التواضع يحب ربي الكرامه ما بهرقسني حبه يولي موني تدرس الحال ما شاري سكريني كفر ربي يدرس سنيت الحال ما شاري تصدقي من هو كراد كان ضد نسن هذا رقسني حفظ ربي إنا يبغض ربي ويلي تعصونين ما بهرقسني بغض يولي كان شيبانا لو كان سولي تخوض يلكم يخفن الدربات انتو كان سولي سكان ولكن السلماني غراتي ديال فوق قاسن ربي يبغض ربي البخالة ما بهرقسني بغض يولي مودي يكفر ربي الخير مشورة تسكر فود منس ارتسكر غير اللي غرات تلغ الميدن اش كايت سيدي غير كل سنة هاتي الاعمال ولي قد تسكرنا يسقن يختني يا تسكرت بافتن تسكرت يستن تسكرت في ربي غدا على التيني الميدن اشكو كدات انا سيدي هاني وين مشكد الاعمال الناس سيدي ربي ما نزا يسمكينو الاعمال الناس هو سيدي سكر هو يسكر هو يسكرت نقولو الناس سكرتنا يسمكينو مشورت نتسكرت في ربي ورت نتسكرت فود مينو انت دي سكت كرا فوت بينو توفيتي دو كان داري اللي خت نسكت فادنا هادينا اش كايت سيدي ياك ولي راه يمد ريحي العوين لكن راه يمد هو العوين يدرس اشكون قدام ربي هلا حباب كل ما الا نرتقيت ندمت حتى ولي خير رتيتو تندمت الاختيار اللي وري السكت اشكون يعني الصحابي الزمان رسول الله صلى الله عليه وسلم انك راضي وليون أسينا يا رب الرحمن إن يا ليتني لو كانت بعيدة يا ليتني لو كانت جديدة يا ليتني لو كانت كاملة يا رب الرحمن اللي غينا يا ليتني لو كانت بعيدة يبين ربي التواب الأقدم اللي التاسيس مسجدة المجالس نديك ربي إن يا ليتني لو كانت بعيدة متديس نهلية تلقوقن أبا يقول الأقدم في ربي اللي غينا يا ليتني لو كانت جديدة يزقيا وقشابيا وقديم يبين زدو كان ربي التواب نسينا متديس اللي هاد اللي قاول الجديد اللي غينا يا ليتني لو كانت كاملة يزقيا النص نتحكوكت يبين زدو كان ربي التواب نسينا متديس اللي كفير تحكوك تاكل تكمل اشكو إنا كايت سيدي وري اللي ما ديس وانا قرد نتعبد في ربي اشكو حتى رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رضي ربي تموست يكفاس نقص موست إذا رب دارس رزق يسعني الناس تظل تنتحى إذا رب دارس صفى القلب الناس وزو من النوافل إذا رب دارس النجاة الناس هاتي نقص سكوت هاتسيدريس تولي غاكورت اللي فايت إذا رب دارس الرضانس الناس هاتي نتعبد في ربي إذا رب دارس الخير من الدنيا تولوي اللي خرت الناس هاتي نغرقيا من غير نكرا لقت اللي كله قول نمد نكر كيالا تدرح في ربي اش كايت سيدي غيك اللي سنا ما ختي النفل طاعتنا ربي إن سيدي ربي يا اسم قانينو سلايات طاعتينو هاتي اخت سلام طاعتينو راد عمر القلوب الناس الغنى عمر غيفاس الناس رزقك فربي الخير إن يقول سلام طاعتينو راد عمر القلوب الناس الزود عمر غيفاس الناس الشغل ها القلب يزلد هادي فاس نخدم تمارا وتخصى الفيتوت اللي تزلت نكروكان تغويت الشكر اشكم كسيت سيدي غيك اللي سنا ما ناكل الشكورات يا اختي انت جلا نكني نجلات نتكلو عارف لا غير السخر ربي اش كيغوري كي الفضل ربي ولا ينجم حتى يعني حتى تلقى غالي حتى اللي مش تلقى علم وضحكه مش تلاقيش الفايت انك سنه فقيرين نخدم الداريه نخلق اختضوت هو اللي دار خدمتي قابوكر تفقيرين انت اللي خدم غير دار تاكل انت اللي خدم اختي المرت تاكل ابوك يشغلوا كان غير حديث اشكو يقول لي نور انت مزالان هاي اللي غراد نكر ندمو تلمي الناس هو سيدي ما ذاكني هذا هو يشوب ربي وكان اما غير يشوب رد دي دوله تلمي رد دي تقدر حتى دي تلمي تقدر حتى دشكر كل تكرن غير كان نكني او يشوب ربي تكريس اما اختي شوبا وراي نجم حتى هذا غير اسم ربي سوف وكذا سيدي هاتي شقا
وكان هاتي رسول نزري ذيك المواعيد إلا غير سيدي العربي إذ كان ردي دور نصبرك وكان سمحنا محمد أبو الأنوار الصلاة عليك رسول يا ذاك الذريتان يا مقول السنة